كاينه هكذا شوفي مدام، هذه كاينه ال simple وكاينه اللي فيها الريشة برك. هذا ما كان ست غرافه وست فناجل ب 155، بعناهم البارح ب 160 ولا غربه ست غرفة بال quantité. 50 هذو. ايه، ستة غرفية ستة فنجان، وتاع الريشة ب 175 بعناها ب 180، bien sûr. ستة ستة، ايه، 12 قطعة. دوك يعطيكها مدام تويتيا، اروح لك ستة ستة خويا عايش. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مدام دوك يعطيك او جا او نتوالك، ها عسي بنك بك عندي، تفضل لك دوك يعطيكها مدام. بسم الله، يلا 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 يلا. non، يتباعوا مع بعضها مدام، ما كانش غرفيه واحدة، ما كانش فنجان وحده، يتباعوا ستة ستة مع بعضها. اخويا الله يبارك. عبد العزيز هذا عنده قداه ما شفت commentaire تاعو، ça fait longtemps. الله يبارك خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. ال quantité راهي كاينه خاوتنا، بالغرفيه بالفنجان، الناس اكل تدي والناس اكل تستفاد بربي ان شاء الله. خالتي ست غرافه كيما هكذا، ستة غرفيه اركوبال كيما هكذا، وستة فنجان كيما هكذا خالتي ب 155. ها زيدي، وعندنا في هذه تاع الريشة، هذا وين فتحنا الكراطن، هذا وين دشنتها المرة ديجا، ها بسم الله يا ربي. وعندنا في تاع الريشة خاوتنا هذه، عندنا ستة غرفيه كيما هكذا وستة فنجان كيما هكذا خويا العزيز. بقداه خويا؟ بقداه 175 155 175. ارواحوا ديروا لهم التيكيات، ارواحوا منا ديروا لهم التيكيات خاوتنا، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. عمي صالح روح لي مسلكم منين؟ لازم لازم لازم، هي الاولى 5000 هي الاولى عمي صالح. خاوتنا كثروا لنا les commentaires وال partage، خلينا نروحوا لكم نشوفوا واش كاين واش ما كانش. ايه فاتحكم ودرت كارطون فوق خويا، ارواح منا صبريه صبر دقيقة، ارواح تشوف لنا حمودي تاع les كراطين هذو. شوف دير الكرتون هذاك من هنا وافتح على روحك، او خلي لي بلاصة وين دير لي طبسي هذا حمودي، او كاين كلش بال double، زوج كراطن زوج كراطن. حمودي اروح ريقلي واش بدي الموديل تاعو عايش. حمودي طرطق كراطن كيما راه طرطق. حمودي افتح لي كراطن تشوفوا كيما راه هكذا. يلا منين نجيوه؟ من هي كوكوطا، هاي بوماكس خاوتنا، البوماكس هذه كوكوطا يقولوا لها بوماكس، كاينه من ثلاث اطرات حتى ل 11 اطره هكذاك، 11 ولا 9 حتى ل 11 اطره. دوك نعطيكم خاوتنا الاسوام تاعهم قاعدين يخدموا فيها مركبوها déjà بسم الله ما شاء الله. هذه تاع ثلاث اطرات، وكاينه تاع خمس اطرات، كاينه تاع سبعة، وكاينه تاع تسعة، وكاينه تاع قده 11 اطره. دوك نجيوكم لهنا، هاك ادي هذا خلاص خلاص تخدم بها صابره، ادي خبي مني ها. non ما كاينش وحده غرفيه فنجان، اللي تحب الغرفيه ما كاينش وحده مدام، غرفيه فنجان مع بعضها. العزيز ست غرافه ست فناجل ب 110000 هكذا، 12 قطعه ب 110000، ستة غرفيه ستة فنجان ب 110000. هذا les minards خويا العزيز، ها تاع جواز تاع زيتون تاع برابيش لي واش حبيت، 25000 25 quantité راهي كاينه خاوتنا بسم الله ما شاء الله. قلت لك مساء الخير من بسكره، مرحبا ومرحبا وناس بسكره. سنا لا دقله لا عرجون لا قرباعي لا غرس، ما كاين والو، راكم ضربتوا علينا النح طول العام اللي فات قلشتونا الله يبارك بسم الله ما شاء الله. جبتوا لنا la part تاعنا تاع الغرس وجبتوا لنا العرجون. حقا جاب لنا خريص. عمي يوسف تحياتنا ليك، عمي يوسف تحياتنا ليك. العطيره جاب لنا صنيديقه، لا لا واحد ما يكذبش. مدام دوك نجي نعطيكم الاسهم تاع كوكوطا، هم ثم اختي هم مركيين. ليه درت لنا هكذاك صابر؟ ليه درت شوية بابا؟ عاود عاود، هذوك كبار برك خاطيين كبار، هذو تحت نحي 10 10 10. non قلت لك vingt بو 50 عبد العلي رانا en panne، الرحمة على والديك. خاوتي يلا يلا يلا، قلت لك افتح حنا حانوتي بسكره ونعطيكم التمر. ايه مسكينه، انا والسيد propose عليا قال لي روح افتح لنا في بسكره، وقال لي نعطيك 20 نخله وما حبيتش نروح، وانت تقولي لي نعطيك عرجون تاع تمر، يا تمسخري بينا على روحك تمسخري. ولا السيد عيط لي قال لي روح حل لنا في بسكره ونعطيك منا من 400 روح. هي هذيك السيد قال لي روح حل لنا في بسكره ونعطيك 20 نخله، ما حبيتش نروح وانت تقولي لي عرجون تاع تمر نجي حل في بسكره. إيه غير بدي زيدي زيدي كش ما تبيني اكثر من هكذا. زيدي كما 50 نخله ولا بالك نخمم لها. يلا يلا يا كمال، راني جايك راني جايك. خاوتنا نعاود لكم، ثم راكم تكثروا لنا في ال partage. الله يبارك، الله يبارك. طلع ل 200، 275، 275. زيدوا بارطاجيونا، كومونتيونا شويه. دوك نعطيكم الاسوام تاع الطبسي منا والاسوام تاع الكوكوطه ونجيو. يلا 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 خاوتنا، ال survêtement تاع 65 راهي خلاص، التريكو تاع 55 تاع الاولاد تاع ال sweat راهم بقاو غير حبات برك، باش تكونوا على علم. والناس اللي تشقى على جال السروال راهو خلصنا على الصباح. السروال اللي درنا له الصباح داي داي تاع 65 راهو خلاص هكذا. الله يبارك. تحياتنا لكم ناس بسكره، مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم كي العادة والعوايد. الناس بسم الله ما شاء الله، ناس ما كانش كيفهم خلاص، ما كانش كيفهم خلاص. دير لنا live على العاب الاطفال اللي عندك. للاسف الشديد اختي والله ما يسعوا. نبداو لكم خاوتنا. صابر جبدنا ال soupière، جبد ال soupière، ال soupière. بسم الله، الله يبارك الله يبارك. خاوتنا كي العادة العوايد عن تحطيم الاسعار. خاوتنا الخير راهو كل يوم هكذا. ال quantité راهي كاينه تاع ال soupière خاوتنا، السعر تاعها قد بعناها 140000، 140. خاوتنا soupière اركوبال بسم الله ما شاء الله. هاي الله يبارك اللي داو علينا ال service تاع الاركوبال، ها الله يبارك لكم l'affaire 140000. quantité راهي كاينه خاوتنا، quantité راهي كاينه. نجيوكم من لهنا لي مينارك خاوتي، هذا اللي جاو بزاف الناس حوسوا عليه، هذا الكروز هذا تاع جواز، تاع زيتون، تاع تكتوكه، تاع بكبوكه، ديري فيه واش حبيتي. ها 25000 فقط، 25000 خويا، 110000. 6 غرفيه 6 فنجان، 6 غرفيه 6 فنجان ب 110000. نجيوكم من لهنا للكوكوطه، الله يبارك. كوكوطه بوماكس خاوتنا، هذه كوكوطه بوماكس راهي معروفه، شركة بوماكس خاوتنا راهي كيما هاي ستار. السلام عليكم، تحياتنا. اسنا حوالكم بابا؟ لاباس الحمد لله، امين واياك خويا العزيز. عندنا خير وخمير، الله يجعلنا غابه وناس فينا حطابه. هذا واش نقولوا خويا العزيز. خاوتي العزاز، 3 اطرات 300000، 5 اطرات 340، 7 اطرات 390، 9 اطرات خاوتنا، 9 اطرات 500000، وعندنا 11 اطره خاوتنا ب 570. هاي 11 اطره قد ما قاعدة الله يبارك. الكمية خاوتنا هذه اللي كاينه، هذا الشيء اللي قدرنا نجيبوه. الله غالب كيما راكم تشوفوا خاوتنا. لا اله الا الله محمد رسول الله، خيار القول الله يثبت العقول. طبسي خاوتنا راه ما بقاش، بقات لنا غير كمية، هاي اللي بقات لنا خاوتنا بسم الله. الكمية اللي بقات لنا تاع الطبسي خاوتنا وصلت على مبير حبيب، راهو خلاصت وراهو كيما نقولوها كمية محدودة، يعني هذا واش بقى لنا وصلت على مبير حبيب. نجيكم من لهنا للطبسي l'affaire، الله يبارك بسم الله يا ربي. صابر ال quantité خاوتنا من الطبسي راهي كاينه، جبد لي حبه حبه وروح صابر نشوف خاوتنا. واحد هكذا في الكبير، plat كبير هكذا، هذا ال plat الكبير. اعطيني نشوف حبه من هذا، هذا ال deuxième plat خاوتنا، هذا في الكروز هذا زوج، وعندنا ال plat هذا خاوتنا ثلاثة، وعندنا هذا ال bol تاع الشربه 4 خاوتي هكذا، 4 ب 80000، 80000. مليح بزاف هذا ادي مدام روعه ما شاء الله. كاين اختي هذوك تلقاي ال série ثم بزاف، non هذا نبيعو هنا بالقطعه، تدي واش حبيتي اختي، حبيتي تدي série، تحبي نص série، كيما حبيتي مدام. المهم خاوتي ال presse ها واش بقى لنا من اللي جبناه البارح، جبنا منه الله يبارك quantité، ها واش بقى لنا منه. قلنا لكم الطبسي خاوتنا هذا تاع 4 ب 80 راهو كاين وكاين ب quantité كبيرة. ال soupière قلنا لكم 140. نجيكم لهنا الغرفيه فنجان. نجيب رحمه على والديك، اروح لي منا تويتي فتح، ديروا لنا تيكيات باش ما يبقاوش يسقسيو فيكم، سهلة مالها. دوك يديروا لكم تيكيات خالتي. هذا بعناه من قبل والبارح برك بعناه ب 160000، شريناه اليوم طايح ب 5000، طيحنا فيه 5000. راني قادر نبيعه ب 160000 كيما بعته البارح، بصح لا لا انا شريته طايح ب 5000 فرنك، نقصوا فيه 5000 هكذا خاوتنا بسم الله ما شاء الله. 6 غرفيه و6 فنجان. هاو العصر، هاو العصر، هاو العصر خالتي، هاو راح النهار. شني 155 6 غرفيه 6 فنجان خاوتنا. الكمية راهي متوفرة خاوتي، الناس الكل تدي. هذا منا، هذا منا 6 فنجان و6 غرفيه 6 فنجان ب 175، اللي فيها الريشة خاوتي، وال simple ب 155، différence تاع 20000، différence تاع 20000 خاوتي. المهم الكمية راهي كاينه، الخير كامل متوفر. survêtement راهي خلصت لنا، قعدت لنا غير السلة فرغانه. survêtement تاع 65 راهي خلاص باذن الله تعالى، نحاولوا كيف نوفروا لكم. والله يبارك خويا عبدو، يو تحياتنا، او تحياتنا ليك خويا عبدو. contre على رحمون، contre على Contre على رحمون، اسمع، contre على رحمون بورديم. ايه، قال لك عبدو امو كاشي contre عليك. مريقنا خويا مريقنا، او قاعد يسمع ومحال ما يسمعش ال live تاعي. عايش خويا العزيز، ربي يحفظك. خاوتنا كي العادة والعوايد، الخير كامل متوفر، بسم الله ما شاء الله. عمي 15000 البوكسر تاع الرجال، 20000 تاع الولاد، زوج ب 25، ال PC زوج ب 25. ارواح محمد شوف دقيقه، منا ثلاثة ب 20000، الكبار ثلاثة ب 25 والصغار ثلاثة ب 20000، هذو تاع الاولاد. ليبا ب 20000 راهي متوفره، الله يبارك. خاوتنا او كلش كاين ب la quantité، بسم الله ما شاء الله، الناس اكل تدي والناس اكل تعمر ديارها. زيد التقشير خاوتنا راه متوفر، كاين ثلاثة ب 10 وكاين ب 5000. سامحيني امي ما تشوفي، سامحوني سامحيني دقيقة خالتي. Voilà، شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، راهو كاين كلش. ال dossard كي العادة خاوتنا راه جد العوام، رانا كل يوم نجيبو منه، السومه تاعو 20000. ال tondeuse خاوتنا تاع 75000 اللي رانا مدايلها الداي داي، ها واش تبقى لنا منها، بقاو يقيله سبع حبات هكذاك، سبع حبات. السومه تاعها خاوتي tondeuse هذه 75000. شوفوا الله يبارك، الناس اللي ما داوش روعه. هاي خاوتنا فيها deux couleurs، فيها ال noir هكذا وفيها البيضاء. L'accessoire تاعها كي العادة راهم متوفرين خاوتنا، disponible فيها. السوايع تاع 30 خاوتنا راهم كاينين. جبنا لكم موديلات اخرين كيما نقولوا تاع الساعة تاع الاولاد اللي دومونديتهم، رانا جبناهم الكل. قال لك كيفاه حنا نشريو لاولادنا الكبار والصغار ما نشريولهمش، رانا جبنا لكم تاع الصغار. هاي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، راهم كاين les modèles روعه. السوايع les articles خاوتنا هذو تاع اللي يعلموا بهم الاولاد، كاينه من الصغيرة كاينه من الكبيره، بسم الله ما شاء الله. الطابلات راهي كاينه. الخير كامل كامل خاوتنا تسيبوه متوفر لنا. الخير كامل تسيبوه متوفر لنا، بسم الله ما شاء الله. هكذا خاوتي مرحبا بكم، كثرونا ال partage، كثرونا les commentaires. جديد خاوتنا راهو كل يوم كاين جديد، خاوتنا راهو كل يوم عندنا جديد هكذا. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.